كنموت على بنتي، كنحماق على بنتي، ما تنعس حتى تنعس حدايا، ما نقدرش ندوز بنتي. تبعد منا، تعطينا اتساع. ولكن من لا موظفة في العمالة وعرضت عليا الزواج، قالت لي انا نفك لك المشكل وهذا واجي مرحبا. قلت لها انا شوف بنتي ملي ما لقاش الحنان في ما غتلقاه في مرت باها، راه ما عمري ندخل شي وحده على بنتي. غادي تزوجت بها على سنة الله ورسوله وجبتها من البادية، دخلتها للمدينة ما كتعرف حتى حاجة، المهم وفيقتها ووعيتها وهذا، وبالتالي فإذا به دخلت المدينة لقات جو آخر وهذا. المهم واحد النهار سيدي كنت غادي للخدمة ديالي، خرجت مع 7 الصباح، أنا عادتي كنخرج مع 7 الصباح، كندوز للقهوة كنفطر، عاد كنمشي للخدمة ديالي. فإذا به كنمشي للخدمة، للقهوة كنفطر، كنهز الميتر ديالي كنمشي غادي للخدمة. وأنا كان واحد الساعة كيصوني ليا الصديق ديالي، قال لي جيب لي معاك الشنيول. شنيول؟ الشنيول ديال الثقيل. قلت له دابا راني خرجت من الدار، قال لي غير رجع جيبها لي ضروري راني محتاج الله يرضي عليك. قلت له ماشي مشكل، رجعت النية وصافي، غير سير مع صاحبك غير بالنية. رجعت حطيت الموتور باب الدار، طلعت للدار، بديت كندق الدقة الأولى الثانية الثالثة الرابعة، والو ما كاينش اللي غيجاوب. بالتالي بديت كنضرب الباب بمجهد، ملي شافت راسها هذا جات تفتح لي. دابا عندنا الباب عند فيها واحد اللوبه، الساقطه، حنا كنقولوا لها الساقطه، ديك الساقطه ما كايناش، بقات غير الثقبه ديالها، وكنسدوا علينا بالزكرون في الليل. ديك الثقبه جات باش غتسدها، ملي سداتها بيدها هكا بقات واحد شوية مفجوعه. انا كنطل كيبان لي شي واحد داز، ما عرفتش واش مرا ولا راجل، كيبان لي داز من مور يبان لك خيال وصافي، ما عرفتيش شنو هو. المهم شي حاجة دازت. المهم فتحت لي الباب، دخلت. الدخلة اللي دخلت المهم فهي ملي كتفتح لي الباب كندخل كنمشي نيشان للبيت. يعني ذاك الصباح فاش هذا ما مشيتش للبيت، كيف فتحت لي الباب مشيت لديك البلاصة نشوف شنو نتاكد. انا شنو قلت؟ قلت ربما تكون واحد البنت جيراننا ما كنحملهاش تدخل عندنا، كنقول لها ما تدخلش لعندي، قلت واقيلا راه عيطات لها تفطر هي ويا. يعني حسن النية، شكيتي في جارتكم، ما شكيتيش انه يقدر يكون عندك. قلت لها ما تعاوديش تدخلي عندها ولا بعدي منها ولا هذا. هادشي اللي نويت انا، قلت هي واقيلا بغات تهرب من المشاكل، ما بغاتش تبينها ولا هذا، خباتها. فاذا به كنطل كان حتى كيفاش فيا السيد كيدفعني لبرا، كيدفعني. المهم تشديت انا وياه، ما كاين لا ضرب لا جرح لا حتى شي حاجة، كندابز انا وياه بحال هكا، كنتشاجروا انا وياه. جات هي من مورايا كتجرني، هو كيجر وهي كتجر من اللور حتى هرباتو. ورغم ذلك ربي غلب فيه، هبطت عليه في الدروج حتى لهذا كان نجي عليه من الفوق، بقيت شادو من التحت، طلعوا الجيران من الدار من التحت من العمارة، كنقول لهم عتقوني غير البوليس، كيقولوا لي نعس الشيطان، كنقول لهم هادشي راه ما فيهش نعس الشيطان، هادشي راه خيانة، الله يجازيكم بخير. السيد هو طلع لعندي لداري، راه جابدو من الدار، عيطوا لي غير البوليس عتقوني. جات هي عاوتاني من فوق مني عاوتاني كتجرني من فوق منه حتى نوضاتني، فلت هو من بين يدي هرب. بقات كتدافع عليه، هي خافت على راسها وخافت عليه. خافت حيت الحجة ثابتة، يعني خصها تهرب الحجة. داكشي اللي وقع لها، يعني القصة ديالها صدقات. هي هذيك مشيت انا لا طلعت باش غادي سميتو، جات هي سبقاتني، طلعت للدار، هزت الجلابه ديالها، هزت الفلوس، هزت لي الحالة المدنية، ال permis ديالي، خرجت ما عرفتش منين دازت لي حتى كتزهق، مشات بحالها. جيت انا رجعت للمحل سديتو، هبطت كنطير، هزيت الموتور، قلت غادي تمشي تهز لي البنت من الحضانة، مشيت كنطير هزيت البنيته من الحضانة، درتها شحال كانت عندها ديك الساعة البنت؟ بنيتها عندها 5 سنين ديك الساعة. كانت عندها 5 سنين. 5 سنين. هزيتها درتها قدامي، كنديها كنهبط للوكيل الملك، درت شكاية للوكيل الملك، شامروا لي المحضر ديالي، قالوا لي واش عندك شي اثبات على هذا الشيء؟ قلت لهم راه المحجوز ديالو مازال عندي في المحل ديالي. قال لك شنو هذا المحجوز؟ قلت لهم الملابس الداخلية ديالو واحد الطربوش ديالو راه مازال عندي في تحت هو الملابس. خرج ملابس داخلية ديالو كانت مازال عنده تما، حيت هو دابا باش قوة الدقان وهذا واقيلا خاف وهذا بزاف، لبس دغيا وخرج ليه لقى حداه وخرج بحالاتو، خلى داك الشيء تما. يا كاري باش نكونوا واضحين، خرجت للفساد، خرجت للفساد كاري بالعلالي، فهمتيني؟ هاد السيد هذا اللي كنقول لكم عليه انا دابا حاليا، حيت حنا ساكن في العمارة وهو من تحت العمارة، عنده محل ديال هادشي ديال تاع الحانت ديال الطوليات كيدير الطوموبيلات، فهمتيني؟ معاه وقع المشكل، يعني هادشي مدروس عندهم قريب، يعني في وسط الدار، هي الفوق هو لتحت، يعني صافي راه مشى للخدمة، راه غيخرج مع 7، انت مع ديك 7:15 ولا السبعه وثلث طلع، راه غتلقاني موجودة وهذا صافي. يعني في ديك اللحظة اللي السيد عيط لي انا باش غادي نجيب له المسائل، ربي والطعام والنية باش غادي مع ربي حصلها.